السلام عليكم حبوبتي، دايما المطبخ ريم وريم مع الحلويات مع الاطباق اللي تشهي. اليوم درت لكم افكار جديدة، حلويات مولود صغير في زاد عندنا بنت اخي، بنت اخي، ربي يطول في عمرها ان شاء الله يا ربي. هذه بعض الحلويات اللي كنا عملناهم، ان شاء الله تكملوا معايا الفيديو. نحكي لكم بعض التحضيرات اللي كنت درتهم. هذه حلوة برستيج في حشوه كثير بنينه، هذه في بنيوان بحلة الفيرير روشي، العرايش بالحشوه الداخل كي معروفة بالطليه. هنا عندنا بقلاوه زينتها بالجوز، قطعتها مربعات. كذلك هنا عندنا حلوة من نوع اخر، كذلك في حشوه بزاف بنينه، ودرت لها كما كنت تلاحظوا ديكور بالشوكولاته. مقروط طبعا معروف. هنا هذا ما حبيتش نديرو باللوز، درتو بحشوه تاع التمر، مقروط المقله. ان شاء الله كملوا معايا الفيديو، ان شاء الله نوريكم التحضيرات. مازالت الطمينه ان شاء الله هكا مع ثانية نقول لكم تبعوني فقط هكا باش تشوفوا كامل التحضيرات اللي وجدناها. حبوبتي دير كذلك بعض التحضيرات، انا نعطيكم فقط افكار. هادو كعكات، هاي لك الحلوة درناها في الطباسه، هذه حلوة الاطفال مسكوتشو voilà. هذيك هنا وجدنا كلش، ابقوا معنا حتى نشوفوا تحضيرات اخرى ان شاء الله.